Audio Jungle. بسم الله الرحمن الرحيم. معكم جربوعي الحبيب، امين المال لعصبه مكناس الاطلس. اليوم كنحضروا هذا التكريم ديال مسيو العزاوي، اللي هو في الحقيقة شي حاجة كبيرة اليوم في مكناس، وتنشكروا الابطال ديال السيك ديال النادي المكناسي اللي جاوا من الدول الاوروبية واحتفلوا اليوم بمسيو العزاوي، وهو استاذ كبير وغني عن التعريف، اللي في الحقيقة دار بزاف ديال الحوايج في رياضة الكاراتيه، اللي كان عضو مدرب في المنتخب الوطني، رئيس لجنة ديال التحكيم، عده مناصب كان فيها. والحمد لله في الحقيقة اليوم شي حاجة كبيرة في هذا التكريم ديالو، وشفنا بزاف ديال الوجوه اللي شحال هادي ما شفناها، مده 30 سنة ما شفناها، الابطال اللي غادروا ارض الوطن، اللي خرجوا لاوروبا. وحق اليوم تنشكروا جميع الاخوان اللي حضروا في هذا التكريم هذا ديال مسيو العزاوي، وعصبه مكناس الاطلس هي حاضره اليوم ان شاء الله. وتنشكروا والله يطولنا في عمره والله يخليه لينا مسيو العزاوي، والله يقويه والله يخليه لنا، راه هرم في الكاراتيه ان شاء الله. وشكرا. كما لاحظنا جميعا تبعنا بان كاين تبارك الله شخصيات بارزة في الرياضة الكاراتيه من ابطال ومدربين، وهذا الحفل الاسطوري بارز. شنو السر في هادشي هذا كامل؟ ممكن تكلمنا شوية على السر؟ مسيو العزاوي هو في الحقيقة كون ابطال من سنة 83، هو في مدينة مكناس، جا من الديار الفرنسية، كون ابطال كثيرة وكثيره بزاف. والدليل على هذا عندنا حكم دولي التايب هشام اللي كيعيش في الديار الطليان، اللي هو في الطليان، حكم دولي، وعده ابطال اللي كانوا في المنتخب الوطني. كانوا عندنا بزاف ديال الابطال الحمد لله، ابطال كثيرة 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 بزاف. وشكرا. Audio Jungle.